فكرة فكرة از دانشمندای مثل سید قطب، محمد قطب، حسن البنا و سایر شخصیت های بزرگ اسلام از اینا بگیرین. اصلش قرآن است و اصلش سنت است و بالاخره اینا او رو برتان تشریح میکنه. با دانستن سیاست اسلام و فکر اسلام و اندیشه اسلام انشاءالله میتونی که سعادت دنیا. الاستواء على العرش فنملك أن نقول إنه كناية عن الهيمن على هذا الخلق استنادا إلى ما نعلمه من القرآن عن يقين من أن الله سبحانه لا تتغير عليه الأحوال، فلا يكون في حالة عدم استوائه على العرش ثم تتبعها حالة استواء. فالقول بأننا نؤمن بالاستواء لا ندرك كيفيته ولا يفسر قوله تعالى ثم استوى على العرش، والأولى أن نقول إنه كناية عن الهيمنة كما ذكرنا. والتأويل هنا لا يخرج عن المنهج الذي أشرنا إليه آنفا، لأنه لا ينبع من مقررات وتصورات من عند أنفسنا، إنما يستند إلى مقررات القرآن ذاته وإلى التصور الذي يوحيه عن ذات الله سبحانه وصفاته. ومع الخلق والهيمن العلم الشامل اللطيف يتصور نص القرآن مجاله تصويريا عجيبا يشغل القلب بتتبعه في هذا المجال الوسيع وتطور في حركاته دائما لا تسكت. وهذا أمر غير مجرد ذكره العلم حقيقته مجرده، أمر مؤثر موحي يملأ جوانب النفس ويشغل خوارج القلب احتراما به ثبات التصور وثبات الخيال. هذا كله كلام فاسد، كلام ما أثبت الثبات. لا، هذا معناه الهيمنة، معناه الاستواء المعروف اللي هو العلو على الأرض، وهو الأول والآخر يقول هذا باطل، فقالوا على أنه مسلم ضائع في التفسير.